السلام عليكم خوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كما كتشوفوا هاد النعجه هادي كنت حطيتها اصلا déjà في القناة اللي كانت والده ثلاثة، يعني دابا راه تبعت هي وولادها بثلاثة، تبعت ب50,000 ريال. الناس يسولوني على الثمن بشحال باش تبعت، تاني تبعت ب50,000 ريال. يعني كنا طالبين فيها صراحة 3000 درهم، واحد السيد هو اللي عطانا 3000 درهم، ولكن صدق بعيد، يعني كاين ما عرفت واش في ايمين تانوت ولا ما عرفت في تلوات شي سميه، المهم بحال ما هكا قريبه لهاد السمية هادي، نسيت ما عقلتش بالضبط اش من مدينة، واش تلوات ولا واش ايمين تانوت. وهاد السيد يعني اللي خداها ب50 قريب ليا بزاف، جا عندي قال لي راه 50,000 هي اللي كاينه وبعتها ليه. هو يعني قريب ليا، كاين تقريبا بينه وبينه شي 10 كيلومتر. المهم هادشي اللي كاين، واللهم بارك والله يسخرها لمولاها. صراحة واخا ما سخيت بها، ولكن الله يسخرها لمولاها، اللهم بارك. حتى هادي راه دابا ولدات، هادي كانت ضارة دابا راه ولدات، حيت هذا الفيديو قديم شوية. هادي راه ولدات، كانت كتولد 3، اليوم يعني هاد المرة ولدات 2. اذا الاخوان هادشي اللي كاين، وكنتمنى تشتركوا في القناة باش نطلعوا القناة نكبروها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.